اليوم غادي نشوفوا مكون جديد وهو لا كونجيغازون، يعني الصرف والتحويل. كنا شفنا التراكيب اللي هي لا غرامير، شفنا فقط بعض الدروس الاساسيه. تعرفنا كذلك على لي تيب دو لا فراز اللي هما الاصناف ديال الجمل، وعرفنا باللي لي فورم دو لا فراز في اللغه الفرنسيه فقط اثنان، وهي فورم افيرماتيف او بيان فورم نيجاتيف، يعني جمله اما كتكون مثبته او كتكون منفيه. كذلك عرفنا لو سوجي والانواع ديال لو سوجي اللي ممكن انها تكون في اللغه الفرنسيه واللي نقدر نكون بها جمله صحيحه. اليوم غادي نعرفوا ان شاء الله لا كونجيغازون في اللغه الفرنسيه. الوغ لا كونجيغازون كنسمعوا بزاف باللي في اللغه الفرنسيه فيها بزاف ديال الازمنه العكس ديال لونجلي او اللغه العربيه، وهذا فقط للتوضيح. ففي اللغه الفرنسيه هناك فقط 3 ازمنه حقيقيه. لو بريزون، هذه هي الفرنسيه، فيها غير 3 ازمنه حقيقيه، وهو لو بريزون يعني الحاضر، يعني اليوم سي مانتونو. on a aussi le futur اللي هو المستقبل، وعندنا كذلك لو باسي. دونك راه في اللغه الفرنسيه 3 ازمنه فقط حقيقيه: لو باسي الماضي، الحاضر او المضارع، والامر المستقبل. بليتو المستقبل ماشي الامر، لان في اللغه العربيه كتختلف شويه في الازمنه عن اللغه الفرنسيه. الوغ on a le passé, le présent et le futur. 3 ازمنه غيال، 3 طون غيال في اللغه الفرنسيه، 3 طون غيال. الوغ هذوك الاسماء الاخرى اللي كتسمعوا بها بحال مثلا لو باسي اونتيريور، بحال كذلك لو فيتور بروش، لو باسي ريسون، هذيك راه ماشي ازمنه، هذيك صيغ زمنيه. صيغ علاش؟ مثلا الى خدينا ساخرج، ساخرج هي صيغه، يعني اسلوب لغوي في اللغه العربيه كنستعملو، هو سا زائد فعل مضارع. في اللغه الفرنسيه ما يمكنناش نديرو ديك سا نترجموها كوم باغ اكزومبل لا لتر اس ونزيد حداها لو فيرب سورتير. كي غنديرها؟ لا يمكن. دونك شنو كنديرو في اللغه الفرنسيه؟ هاد سا زائد فعل مضارع هي صيغه زمنيه كنسميوها لو فيتور بروش. لو فيتور بروش بمعنى راها ماشي زمن، صيغه زمنيه، اسلوب لغوي. لو فيتور بروش هو المستقبل القريب، يعني هذا لو فيتور، لكن لو فيتور بروش كيبدا من هنا لهنا، كاين غير هنا شي حاجه اللي غنديروها من بعد 2 دقائق، من بعد 3 دقائق، من بعد 10 دقائق، من هنا العشيه، من هنا الصباح. يعني واحد الحاجه اللي غادي نديروها في وقت وجيز ووقت قريب، قريب بزاف لو بريزون. الوغ ديك سا زائد فعل مضارع اللي قلنا هي مجرد صيغه زمنيه وليست بزمن حقيقي. في اللغه الفرنسيه في الفيتور بروش شنو كندير لها؟ عندها واحد القاعده خاصه. لو فيتور بروش سي كوا؟ سي لو فيرب aller au présent plus le participe passé. Le participe passé. Alors le verbe aller au présent غادي تولي par exemple سأخرج أنا، الألف يعني أنا سأخرج. je vais sortir. je vais sortir هي أنا سأخرج، يعني سأخرج. دونك كنلاحظوا بلي لو طون لو فيتور بروش سيتي با ان طون، هو واحد صيغه زمنيه. هذا هو الخطا الشائع عند بزاف ديال التلاميذ، هو تيقول لك لا كونجيغازون في اللغه الفرنسيه صعيبه ومش حقدنا نحفظوا فيها. خطا هذا شائع، ولا هي لا كونجيغازون فيها 3 ازمنه حقيقيه فقط، وما غير هاد الازمنه هادو مجرد صيغ زمنيه واساليب لغويه، لان في اللغه الفرنسيه ما يمكنش نستعملوا هاد الاساليب. وراه كاينش هذه، كاين بزاف، قد، كان، ومجموعه من الاساليب ان شاء الله بحول الله نتعرفوا عليها. الوغ اليوم بغينا نعرفوا هاد الازمنه هذه اللي كنستعملوا. الا انا باغي نتعلم لا كومونيكاسيون فبدون قواعد ديال لا غرامير وقواعد لا كونجيغاسيون راه من رابع المستحيل. سي ولا كنت باغي نتعلم غير ما نقول شفويا في واحد لوكا، في واحد الحاله، هنا نقدر نتعلم شويه د لا كومونيكاسيون في داك الوضعيات، وهذا هو اللي كنلقاو في بعض الكتب. يعني غير شنو غادي نقول في ديك الحال، لكن باش نتناقش او نهضر او نعطي رايي او مجموعه من الاشياء ما يمكنليش نكون جمله صحيحه الا اذا تعلمت قواعد اساسيه على الاقل.
دونك هنا لو بريزون هو اول زمان خصنا ضروري نحفظوه. علاش نقول الحفظ؟ لان الفهم بدون حفظ ما غاديش يعاونك، لكن الا فهمتي وحفظتي فهنا كيكون التطبيق عندك 100%، وما كيكونش عندك خوف زائد كتولي عندك، لان الحفظ كيخلي الثقه في النفس يعني بنسبه عاليه. دونك اول حاجه كنحفظوها في اللغه الفرنسيه هي être et avoir. Être au présent et avoir au présent. Être, on dit je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont et elles sont. Avoir au présent, c'est j'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. الوغ هاد جوج ديال لي فيرب اوكسيليير ولا لاحظتوا سميتهم فيرب اوكسيليير، يعني راهم ماشي اوكسيليير، هادو راهم فيرب اوكسيليير. فيرب اوكسيليير، فيرب اوكسيليير هي فعل مساعد. ودابا تعرفوا ان شاء الله علاش مساعد، باش تكون عندكم فكره بعدا مسبقه. فيرب اوكسيليير فعل مساعد لان هاد الجوج بالضبط هما اللي كيساعدونا باش نصرفوا الافعال ديالنا في لو باسي، وماشي لو باسي سامبل، لو باسي كومبوزي، وبيان في لو طون كومبوزي، يعني في الازمنه المركبه. من بعد غتعرفوا الفرق ما بين الازمنه البسيطه والازمنه المركبه. دابا حاليا نركزوا غير في 3 ازمنه حقيقيه في اللغه الفرنسيه، وهي باسي، بريزون، فيتور. كذلك نركزوا في اتر و افوار او بريزون. يعني الا بغينا نعرفوا شنو خصنا نديرو في هذا الدرس هذا هو اللي مطلوب منا. فإن فوا نعرفوا هادو غادي يفتح لنا الباب لمجالات اخرى. الوغ هنا عندي جو سوي اتر. هاد اتر باللغه العربيه جو سوي هي انا اكون. كان سبقنا شفنا في واحد الفيديو قبل بلي جو تو il elle nous vous il avec s et elle avec s sont des pronoms et pronoms من النوع ديالهم بالضبط بيرسونيل، ضمائر شخصيه. الوغ جو انا، tu انت او انتي، il هو، elle هي، nous نحن، vous انتم، و il avec s هم، و elle avec s هن. الوغ هاد الضمائر هادو هما السوجي، هادو راه سون دي سوجي. نخليكم ترجعوا لداك الفيديو تشوفوا ديك الساعات باش تقدروا تفهموا اكثر، سينو راه غير من هنا تقدروا تفهموا. الوغ اون دي انا اكون، tu es، انت تكون، il هو يكون، elle هي تكون، nous sommes نحن نكون، vous êtes انتم تكونون، ils sont هم يكونون، و elles sont هن يكون. هاد اكون راه ماشي دائما جو سوي هي انا اكون، بمعنى هذه لا تراديكسيون ديالها، الترجمه ديالها. لكن باغ اكزومبل parfois on dit je suis une fille. alors je suis une fille، فهاد جو سوي كتعيبين لي الحاله ديالي، ou bien je suis heureuse، انا فرحه، je suis triste، انا حزينه، je suis content. par exemple je suis fatiguée، انا مرهقه. alors هنايا شنو كيعطينا واحد لادجيكتيف، نعت، واحد الصفه. دونك هاد اتر كنسميوه ان فيرب ديتا، بمعنى كيعطيني الحاله ديالي او الحاله ديال الشخص اللي كيستعمل لو فيرب مع السوجي، سواء il ولا elle ولا nous ولا vous. شوف لو سوجي ديك الساعات هو اللي كيحكم. دونك جو سوي اون في، هنايا هاد جو سوي ميمكنش نقول انا اكون فتاه، انا فتاه، جو سوي اون في. وما نقدرش نقول جو اون في، خاصني ضروري الفيرب، لان حنا قلنا بلي السوجي دائما خصو لو فيرب، ما يمكنش نستعمل السوجي ولا نو و بيان لادجيكتيف، خاصني السوجي زائد الفيرب. عاد نقدر نشوف شنو من موراه، وبعض المرات يمكن لي نكتفي فقط بالسوجي ولا الفيرب، لكن ماشي في الحاله ديال اتر و افوار. جي شنو هي؟ جي انا امتلك، انا لدي،
انا امتلك، انت تمتلك، هو يمتلك، هي تمتلك، وما الى ذلك. الوغ ما معنى انا امتلك؟ يعني شي حاجه اللي par exemple j'ai quelques par exemple j'ai quelques devoirs، انا لدي بعض التمارين. j'ai par exemple j'ai pas le temps، ليس لدي الوقت. هذيك لدي او انا امتلك كنستعملو فيها افوار، يعني كنسمو فعل الملك، وهذا فعل الكون. شي حاجه اللي عندها علاقه بلاطه بالحاله كنستعمل فيها اتر، او شي حاجه اللي كنوصف بها كنستعمل فيها اتر. الا كنا شي حاجه اللي كنمتلكوها كنستعملو هنا افوار. الوغ اتر و افوار ضروري انهم يتحفظوا اوتو ديكتي، املاء ذاتي. الاملاء ذاتي هي طريقه كنخدموا بها والحمد لله كتعطي يعني نتائج ممتازه مع التلاميذ، بمعنى اننا كنشدو لو فيرب وكنحفظوه هكذا être au présent je suis tu es il est elle est nous sommes vous êtes ils sont elles sont، وكنحفظو مزيان وكنعاود نكتبو اوتو ديكتي، يعني املاء ذاتي نكتبوه بلا ما نشوف. الفوا كنوصل لهاد المرحله هذه نبدا نكتب بلا ما نشوف. اول حاجه ساعدت نفسي في لورطوغراف، مابقيتش كنكتب الاخطاء. ثاني حاجه كنلقى راسي حافظ لا لوسون ولا كومونيكاسيون ديالي بالتدريج، يعني لساني ولا كيتعود عليها شويه بشويه. دونك في هذا الدرس هذا اجباري انا كنهضر، يعني اجباريا التلاميذ اللي باغيين يتعلموا لا كونجيغيزون لا ستركتور دو لا فراز يعرفوا يصاوبوا جمله في اللغه الفرنسيه على الاقل، لان كلمه بكلمه وجمله بجمله غادي نوليو نصاوبوا الانشاء. نكون وليت نصاوب انشاء باللغه الفرنسيه، دونك لا كومونيكاسيون ديالي كتبدا ديك الساعات كتولي ممتازه. دونك اتر خصو يتحفظ اوتو ديكتي، افوار اوتو ديكتي، وخصني نعاود نراجع هادشي. اي سي ميو كنعاود ناكد لكم ان الدرس يتكتب، و لان الا كتبتو الدرس غادي نبداو ان شاء الله ديك الساعه نعطيكم تمارين تخدموا عليهم. التمارين هما تيكون ديك التطبيق، لان هادشي كيبقى نظري وبلا تطبيق راه ما كاين والو، يعني ضروري خصكم تطبقوا ان شاء الله. هادو بالنسبه للتلاميذ او الناس اللي هما باغيين بصح وعندهم داك الرغبه انهم يتعلموا اللغه. على كل حال بالتوفيق، نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس اليوم كذلك مزيان، وغادي نحاول ان شاء الله في القريب نبين لكم الفرق ما بين الزمن البسيط والزمن المركب، وشنو علاقه اتر وافوار بهادشي كله.